السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. إذا كان لديك حيوان أليف في المنزل فمن المحتمل أنك لاحظت في أحد المرات أنه يفضل تناول قطعة فاسدة من الطعام على جانب الطريق بدلا من الطعام الفاخر في المنزل، وذلك أمر سيء ولا يجب عليه فعله، وإنه لمن المثير للدهشة كمية الأشياء التي من الممكن العثور عليها داخل أجسام هذه الحيوانات. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 أشياء غريبة تم العثور عليها داخل أجسام الحيوانات. ابتلع هذا الكلب في بريطانيا سكين مطبخ بحجم 8 بوصات. كان الكلب يصرخ ويصدر أصواتا غريبة. اعتقدت مالكته أنه قد ابتلع لعبة، فقامت بأخذه والتوجه به إلى أحد الأطباء البيطريين الذي قام بعمل له أشعة على الفور، فكشفت الأشعة عن سكين كبير موجود داخل معدته، ولحسن الحظ أنه كان قد ابتلع مقبض السكينة أولا، مما يعني أنه تعرض لضرر أقل من إذا كان قد ابتلعها من الجهة الحادة. فقاموا بعمل عملية جراحية له وقاموا باستخراج السكين من معدته. تم العثور على 167 رطلا من البلاستيك والمسامير المعدنية والزجاج في معدة هذا الثور في الهند. يبلغ هذا الثور من العمر 7 سنوات، وتم العثور عليه وهو يعاني من انتفاخ المعدة. تم الكشف عليه من قبل بعض الأطباء البيطريين، فوجدوا بمعدته كمية كبيرة جدا من البلاستيك والمسامير والزجاج، فقام الأطباء بإزالتها من معدته بعد تدخلهم الجراحي له. وكان بعض هذه الأشياء موجود في معدته منذ 6 سنوات، وبعد الجراحة أصبح الثور في حالة جيدة. فبعض المزارعين ليس لديهم فكرة عما يجب عليهم فعله بالماشية بمجرد أنهم يصبحوا غير منتجين، حيث يوجد في الهند حظر على لحوم الأبقار، مما يعني أنهم لا يستطيعون تناولها في كثير من الأحيان، ولذلك يهجروها بمفردها، مما يجعلها تتناول بعض البلاستيك الملقى على جنبات الطرق في مواقع كثيرة بالبلاد. تم العثور على 43 شراب داخل معدة هذا الكلب الدنماركي. فقد لاحظت العائلة أن كلبهم البالغ من العمر 3 سنوات كان يتقيأ باستمرار، لذلك قاموا بنقله على الفور لأحد العيادات البيطرية. وبعد إجراء الأشعة رأى الأطباء أن الكلب كان لديه الكثير من المواد الغريبة داخل معدته، فقاموا بإجراء جراحة استكشافية له وقاموا بإخراج 43 شراب من معدته. الثعابين قادرة على ابتلاع أي شيء أمامها. يبلغ طول هذا الثعبان 12 قدما ووزنه 60 رطلا، وكان يعيش بمنزل أحد الأشخاص وقام بابتلاع بطانية بحجمها الكامل كان يضعها صاحب المنزل للثعبان لكي تقوم بتدفئته، فاعتقد الثعبان أنها وجبة طعام يجب عليه تناولها، وعندما عرف صاحبه ذلك قام بأخذه والتوجه به إلى أحد الأطباء البيطريين الذي قام على الفور بعمل عملية جراحية له وقام باستخراج البطانية من معدته، وقال أنه لو لم يتدخل جراحيا على الفور لكان الثعبان قد مات. كانت هذه الأسرة لديهم طفلا حديث الولادة، لذلك يمتلئ المنزل بشكل طبيعي بجميع أنواع وأشياء الأطفال، لكنهم لاحظوا أن اللهايات تختفي من المنزل في ظروف غامضة. وأثناء اصطحابهم الكلب الخاص بهم والذهاب به إلى الطبيب البيطري اكتشف الطبيب وجود 21 لهاية داخل معدة الكلب، فقام بالتدخل الجراحي واستخراج اللهايات من معدته على الفور. الثعابين ليست ذكية بما يكفي لمعرفة ما يجب عليها تناوله وما يجب عليه تجنبه عندما لا يكون هناك شيء ما لتتناوله. قام مالك هذا الثعبان في استراليا باستخدام ملقط شواء مسك به فار، وقام بمحاولة إطعام الثعبان به أثناء مسكه بالملقط، فقام الثعبان بالإمساك بالملقط ولم يتركه إلا وكان قد ابتلعه، فقام بأخذ الثعبان للأطباء الذين وضعوا العملية الجراحية على الفور دامت لمدة 3 ساعات، وقاموا فيها بإزالة الملقط من معدته.
كانت ترتدي إحدى السيدات خاتم الخطوبة الماسي الخاص بها، وأثناء وضعها الخاتم الخاص بها بجانبها أثناء النوم استيقظت على ضوضاء معدنية غريبة، وعندما تحرت الأمر جيدا وجدت أن كلبها قد قام بابتلاع خاتم الخطوبة الخاص بها، فقامت بأخذه والتوجه به للعيادة البيطرية، فقاموا بالتدخل بالمنظار في معدته وقاموا بالتقاط الخاتم وإرجاعه لها. قام بعض نشطاء البيئة في السبعينيات بإلقاء كمية كبيرة من الإطارات في قاع البحر بغرض إنشاء شعاب مرجانية اصطناعية. كانت الفكرة جيدة من الناحية النظرية وليست من الناحية العملية، فقد تعودت أسماك القرش على الإطارات الموجودة في قاع البحر، ولكن لا تعرف بالضبط ما هي، فقد تعتقد أنها غذاء للتناول. ومن المعروف عن أسماك القرش أنها تتناول الكثير من القمامة، ولذلك العديد من أسماك القرش لديها العديد من الإطارات في معدتها. من المعروف عن التماسيح أنها لا تقوم بانتقاء الطعام الذي ستتناوله، بل تلتئم وتتناول ما يكون أمامها، لذلك ليس من الغريب بالنسبة لهم تناول السلاحف. تم اصطياد هذا التمساح في أحد البلاد، وأثناء إعداده وتجهيزه لتناوله وجد الصيادين بعض السلاحف الحية بمعدته، فقاموا بإخراجها. فالتماسيح ليست من الحيوانات التي تلدغ طعامها، بل تقوم بابتلاعها، فتبدو بعض السلاحف المستخرجة من معدته أنها بخير تماما، ولا توجد عليهم أي علامات عض ومضغ. تم العثور على سماعة داخل معدة هذه الكلبة الألمانية، على الرغم من أنها لم تبتلعها بالكامل، لكنها مضغتها جيدا وتناولت معظمها. وفي هذه الحالة كان الأطباء يواجهون مشاكل أكثر بكثير، فالكلبة صغيرة جدا في الحجم والعمر، وكانت المشكلة الأكبر في البطارية التي ابتلعتها، حيث يمكن أن تذوب في معدتها وتنهي حياة الكلبة في دقائق. ولحسن الحظ لم يتم الكشف عن البطارية في الأشعة السينية، وقد نجت الكلبة من الموت. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.